السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم مزيان؟ كما كتشوفوا البنات اليوم بغيت ندير هاد املو، بغيت نشاركو معاكم. ما نطولش عليكم البنات، ندوزو نتعرفوا على المقادير. المقادير اللي غنحتاجو في هاد املو، هنا عندي نصف كيلو ديال اللوز اللي البنات نقيتو وفسختو في الماء طيب وقليتو بحال غندير سلو وطحنتو كيولي على هاد الشكل. نصف كيلو، وانتم الا عندكم كاوكاو ولا اللي بغيتو. انا عندي اللوز، درت اللوز درت نصف كيلو. هنا البنات عندي كاس ونص ديال جرجلان اللي نقيته حمرته وطحنته بحال باغا ندير سلو. وهنا 2 كيسان ديال الزيت بلديه. وهنا نصف كاس ديال العسل نوع ممتاز. انا البنات هنا درت زمزامي، نتوما ديروا اللي كيناسبكم. وهنا عندي خلاط كهربائي وهانتوما معايا. هنا غناخد الخلاط الكهربائي وغادي نضيف فيه 2 كيسان ديال الزيت. وانتوما البنات انا خاصني غادي نزيد راني غنقولها لكم. بسم الله على بركه الله. غادي نضيف الكاس الثاني. ضروري تضيفوا الزيت باش تدور لكم مولينيكس كما كتشوفوا البنات. هنا غادي نضيف اللوز اللي عندي. كنت غندير كاوكاو، قلت من الاحسن ندير اللوز. وانتم اللي بغيتو، حتى كاوكاو راه كيجي مزيان. دابا البنات غادي نضيف هاد الجرجلان اللي محمر ومطحون. درت كاس ونص العبار بكاس العنبه. وهنا غنضيف العسل. درت الزمزامي نوع ممتاز. ودابا غادي نطحن الكل وانتم معايا. هنا البنات كما كتشوفوا جا ثقيل، غادي نضيف الكاس الثالث. خاصو يجي شويه جاري، ما يجيش معلك بزاف. وهنا غادي نطحن وغادي نوريكم الشكل النهائي كيفاش غيجي. من بعد ما طحن ليا صبع على هذا الشكل، شوفوا البنات كيفاش كيجي. هنا البنات راني ضفت 3 الكيسان ونصف ديال زيت الزيتون. هنا البنات انا غنوريك القوام ديالو كي كيجي. راه خاطر البنات مازال غادي عقاد. ها هو الشكل النهائي ديالو كيفاش كيجي. جربوه البنات. وانا لا درت ليه الزيت الزيتون باش يجي صحي على حساب وليداتكم، على حساب الصحه. ما درتش زيت المائده. السلام عليكم البنات، الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تبخلوش علينا بواحد اللايك. سلامه، شي كومونتير زوينه البنات. الى اللقاء.